فتحي عبد الحق، un petit sourire comme d'habitude، toujours 6h du matin، 6h30 du matin، فتحي اللعب حاضر. راك تشوف انا monté. صباح الخير عليكم، انا monté طوابل. فتحي message. ان شاء الله. راني داير زوج وهذا الثالث، كل يوم راهم يشوفوكم مع الصباح. ياك خويا. راهم يكثروا لكم les، قول لهم يكثروا لكم les j'aime وال partage. les vues، اكد لي les vues. عمي ابراهيم، bonjour، un message pour les touristes تاعنا اللي جو البنيصاف. هو التراكتور. واو، كاينكم تراكتور اليوم، او ما يبانش، ماشي يبان. اليوم جابوا واحد الماشينه بتراكتور تنقي الرمله. هذوك des familles ما قادوش نصوروا، الجماعة تاع les tentes. الشعب كاو، شعب مقود. حنا عندنا شعب مقود يرقد في الرملة normal. هادو صح الناس هما كاين يعوموا مليحة pour les familles، ولاد البلاد اللي بغى 6 du matin، 6:30، مليحة. بحال خاوي، كاش dérangement انيق. هذه في العرس ندخل. كيف لا؟ Et moi, l'admin, Khaled, c'est la première fois. عز الدين، اليوم شحال تكريو الطوابل؟ طابلة بكراسة باراسولات. 30 mille. 30 mille، prix شباب في متناول الجميع. اليوم رانا le 9 août، انصاف comme d'habitude le 9 اوت. علي حاضر معنا. La tente تاعنا نصرو سالي. Les côtés تاعنا العام زاهي. هذيك اليوم دير les vlogs. Bonjour, c'est le 22 août. Le 22 août. بحر خاوي. C'est la première fois que je vois كيما 7h du matin. C'est pas 6h, 7h. 7h30. والله يعطيك الصباح. Oui. وغير دقيقة ندير فيديو شباب ونجي. ايه هو كنت معاك من البارح. بحر شوية شرقي. Les tentes، كاين ناس راهم بايتين. Bonsoir les amis, c'est le 28 août. الشتا راها طيح، الناس تعوم. بحر شباب، النوم على البحر، البحر خاوي c'est مليح. امين، un petit sourire.